من المطبخ. بنت الهاشم انتي نايمة بالمطبخ من امس؟ لا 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 والله، طلعت خذيت شاور وحطيت راسي ونمت، وقمت من النوم ورديت المطبخ مرة ثانية. صاير دوام المطبخ، والله العظيم ما عندي شيء ثاني اضيع وقتي فيه صراحة. فيعني الله يعينكم، اذا قبل كل يومين وصفة الحين لا، باليوم وصفتين، خلاص ما عندي شغل ثاني غير المطبخ. بسوي معاكم غدا لذيذ. بسوي معاكم مندي سويتها قبل طباختنا قبل فترة، ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني صج المندي فاز بأكثر وصفة طبقت. وحبيت كلام المتابعات إنه يعني جربناه مرة وصار طبق عندنا معتمد بالبيت. متابعاتي قاموا يسوونه حق ربع ريايلهم بالدواوين، حق جمعاتهم، حق زواراتهم، لأنه صج مندي لذيذ ومضبوط. فقلت بعيد الوصفة مرة ثانية عشان نعطي الناس اللي ما شافوا سنابي ذاك اليوم، نعطيهم فرصة يجربون هالطبق اللذيذ. فعشاق المندي، سنابي اليوم بيوز لكم خوش طبخة بتحبونها. يلا شوية إن شاء الله ونبلش. عاد منشنة وما وصيكم صديقاتكم، خواتكم، أمهاتكم، كل اللي يعزون عليكم خلي يشوفون الوصفة اليوم بسناب. وبالنسبة حق فقرة القصص اليوم، شوفوا أنا للحين ما دخلت الدايركت وما قريت شنو دازين لي قصص. عقب الطبخة إن شاء الله بقعد أقرأ، إذا والله دازين لي قصص حلوة بنسوي فقرة القصص اليوم. إذا ماكو قصص حلوة بعد بنات شلون أسوي الفقرة؟ من وين أجيب قصص؟ ما أعرف. كل القصص اللي أعرفها قلتها باليوم، يمكن 20-30 مسج يوصلني إن نطالب بفقرة القصص. إنزين أوكي أنا ما عندي قصص، أنتوا دزوا لي قصص، قصتك، قصة أمك، أختك، واحدة تعرفينها دزيلي عشان أقول. أنا علي يعني ألقي القصص فقط، بس ما عندي قصص، ما أقدر ألف قصص. ويلا بسم الله نسوي غداء اليوم. المندي المنزلي السهل والسريع واللذيذ، طعمه خيالي، كنا مندي مطاعم مع أن طريقته جدا بسيطة وسهلة. يلا تابعوا. أول شيء بالجدر بحط زيت. جدري هذا وايد أنسأل عنه، الجدر الألمنيوم، تلقونه بالأسواق الشعبية. أنا ماخذته من سوق شعبي، مصنع الألمنيوم، يكون ألمنيوم بس ثقيل. أوكي حطيت الزيت، أحط الثوم، راس ثوم مبشور، قبل لا يتحمر الثوم من تطلع ريحته أضيف البصل، بصل كذي مقطع حجام كبيرة، والفلفل البارد والفلفل الحار. وأحمس. بحط الحين البهارات عندي كزبرة حب، مسمار. طبعا أنا عندي هني بهار مشكل، بس عموما يعني تقدرون تكتفون بالكزبرة والمسمار والدارسين واللومي والكركم، وأي بهار دياي أنتوا تفضلونه، لأن المندي إحنا اليوم بنسويه على دياي. ونحمس لغاية ما تطلع ريحة البهارات. الحين بحط مرقة الدياي اللي تصير مكعبات، أي نوع أنتوا تفضلونه، أنا ما عندي فبحط هذا البودر، نفس الشيء مرقة دياي بس بودر. أوكي وبحط الدياي مغسول ونظيف، قصيته كذي أنصاف. وبغطي الجدر أخليه شوية كذي ياخذ من نكهة البهارات والبصل وأرد لكم. وهني حطيت زيت بقلي فيه شرايح بصل. البصل هذا بنستخدمه مثل حشو حق المندي، وبنستخدم الزيت حق شيء ثاني، فكمية الزيت شوية تكون راهية. أوكي بحمر البصل لين ياخذ اللون البني الغامج، يعني مو محترق، لا قبل لا يحترق نشيله، نبي لونه يكون غامج. أوكي
فبقلي وأرد لكم. نشيك بسم الله على الدياي. بقلب الدياي الحين عشان شوية الجلد ياخذ لون. وأرد أغطيه. لازم كذي الدياي ياخذ وقته، تحمسونه عدل بالثوم والبهارات والبصل. أضيف الحين الملح وأضيف الماي الحار. بسم الله. بس كذي خلصنا الخطوة الأولى. نخلي الدياي يطبخ لغاية ما يستوي وبعدين نكمل. وهذا البصل عندي تقلى، انطر لين ياخذ لون كذي غامج، بعدين اشيله من الدهن. شوفوا البصل بدأ ياخذ لون، بس بعد ابي شوية اغمج من كذي. هذا اللون المطلوب، شوفوا اشقر على بني كذي، هذا اللون اللي نبيه، ما نبي يحترق ولا نبي فاتح، علشان يعطينا الطعم هذا، طعم ما ادري هو اللي يعطي المندي طعم، يصير كذي طعمه مختلف، طعمه على مدخن شوية. شوفوا هذا البصل طلعته من الدهن. اوكي الحين نكمل. اول شيء بشوي على النار على الشولة كذي بصلة وحبتين فلفل حار، بشويهم على نار هادية، أبيهم ياخذون طعم الشوي لأنه بحطهم بعدين فوق العيش فيعطوني طعم لذيذ وريحة شوي لذيذة. أشرب شوفوا شويت البصل بهالطريقة على الشولة، يعني هذا مو ضروري بس يعطيكم طعم كذي شوي لذيذ إذا حطيتوه فوق العيش، بصل والفلفل الحار. تقدرون تشوونه بعد بالفرن إذا تحبون، احنا ما نبي يستوي 100% بس ياخذ ريحة الشوي لأنه بعدين بنحطه فوق العيش. نرجع الحين حق الزيت اللي قلينا فيه البصل. هذا الزيت بنستخدمه حق العيش وبنستخدمه أيضا حق تحمير الدياي. أوكي، فبحط فيه مكعبين مرقة دياي. أوكي، أنا حق الطبخ حطيت البودر لأنه ما عندي إلا هذا حق التحمير، عاد كيفكم، هذا البودر كله واحد. اوكي على نار هادية جدا. اوكي على نار هادية جدا بذوب مكعب مرقة الدياي، وبعدين اقول لكم شنو نضيف. بحط شوية، شوفوا ذوبت أنا الماجي، طبعا لازم تكون نار هادية علشان ما يحترق وتغير طعمه. أوكي يعني يكون الزيت دافي مو حار. بحط الحين شوية من صبغة برتقالية، صبغة العيش، أي صبغة برتقالية عندك. أوكي نحطها بهالشكل، ونحط شوية فلفل أسود، هذه الخلطة بمسح فيها الدياي قبل لا نشويه وبحطها على العيش. بس كذي الخلطة جاهزة. أطفي الشولة، لا تخلون الزيت يغلي، لا يصير وايد حار، ترى راح يتغير طعم الخلطة وتخترب. شيك على الفلفل، شوفوا بس الفلفل كافي، بشيله وبخلي بس البصلة. هذا الفلفل خلاص جاهز. شوفوا المندي المضغوط، كل الأطباق اليمنية والسعودية تحتاج هذه الصلصة، تاكلونها معاها لازم، ولا ما يصير الطبق مضبوط. شنو هني عندي
طماط، هذا يسمونه الدقوس السعودي أو السحاوق اليمني، أتمنى قلت اسمه صح، أو السلطة الحارة. عبارة عن بقدونس، نعناع، فلفل حار، طماط، ثوم. تقدرون تحطون نتفة معجون طماط يعني يعطي الصلصة لون، وعصير ليمون وملح، وتضربونه بالخلاط. صلصة لذيذة جدا مع أي طبق من هذه الأطباق، مندي، مضغوط، مكتوم، أي طبق من هالأطباق، شيء عجيب. وجربوا المكتوم على طريقتي، موجودة الطريقة باليوتيوب، يهبل بعد. ضربت المكونات بالخلاط وهذا شكل الدقوس وبالعافية. أنا ما حطيت معجون طماط، إذا تبون لونه شوية أغمج حطوا معجون. وايد لذيذ وايد، جربوه. نرجع حق الدياي. شوفوا استوى الدياي، الحين بطلعه من الماي. بسم الله. وبشخل الماي هذا من البهارات، بخلي اللومي بس. أنا عادي والله ما أشخل دايما الماي، بس لأنه تدرون شوية يتفلسفون الأخوان والخوات ما يحبون بهارات بالأكل، وايد يتدلعون، فبشخل لهم الماي. وبطبخ العيش بنفس الماي هذا اللي طبخت فيه الدياي. خلطت الماي، الحين انزل العيش. العيش مغسول ومنقوع، ودايما اقول لكم حق هذه الاطباق، يعني المندي، المضغوط، حق هذه الاطباق بالذات ما ينفع العيش البسمتي. ينفع تقدرون تسوونه، بس الطعم الصح هذا العيش يعطيك اياه، اللي هو ارز مزه او ارز سيله. اوكي، تلقونه بالسوبر ماركت، وايد ماركات، ما راح اذكر ماركه معينه، وايد ماركات، المهم انه مكتوب عليه ارز مزه او ارز سيله. طبعا يختلف عن العيش البسمتي، يحتاج ماي اكثر، يحتاج فتره تنقيع اطول من العيش العادي، بس جدا لذيذ، وايد حلو، تحسين انت قاعد تاكلين مندي بمطعم مندي فعلا يعني. وصلنا الحين حق اهم مرحله، الدياي نسويه بالشوايه. سواء عندكم الشوايه هذه الكبيرة اللي تقدرون تسوون فيها لحم ودياي وستيكات وكذي، أو الشواية العادية اللي تحطون فيها التوست بعد تنفع. شنو الطريقة؟ نحط يعني احنا الدياي ما نقليه ولا ندخله الفرن، لا نحمره بالشواية علشان يصير كذي ينضغط ويصير كأنه مندي يعني مندي مضبوط. نحط القصدير على الشواية بهالشكل. اوكي، وبحط الدياي وبحط عليه الخلطة اللي سويناها، اللي هي خلطة الزيت مع الصبغة البرتقالية مع مرقة الدياي. شوفوا هذه الخلطة اللي سويناها. اوكي، الزيت مع البهارات. الحين امسح فيها الدياي بهالشكل واسكر الشواية. شوفوا هو يعني وايد خطوات، بس ترى شيء جدا لذيذ صح، يعني متعب، وايد اشياء تسوون بس يسوى التعب. كذي اذا على يوم يعني ودكم تدلعون اهل بيتكم بطبق خيالي سووه. بس اوكي، سكر الشواية. بسم الله. نرجع الحين حق عيشنا. شوفوا العيش نشف مايه. اوكي، شنو نسوي الحين؟ طبعا عيش مزة عادي تقلبونه ما يتكسر، هذا الحلو فيه. اوكي، شنو نسوي؟ نسوي كذي فتحات ونحط المتبقي من خلطة الزيت والبهارات بهالفتحات.
ونحط البصلة اللي شويناها بقشرها كذي عشان تعطينا ريحة الدخان هذا، عرفتوا؟ ونحط الفلفل الحار والبصل اللي حمرناه، هذا اللي راح يعطينا ريحة المندي وطعم المندي، البصل المشوي والبصل المقلي. اوكي بس اغطي جدري ونرجع لكم بعد شوي، بخليه على نار هادية لين يستوي العيش، ونرجع لكم مع خطوة أخيرة. هاي الشواية أضغط نشيك عليه بسم الله. طبعا راح يلزق القصدير شوية بس عادي، نحاول كذي شوي شوي نشيله. واو تشوفون يا سلام يا سلام، بعد يبيله شوية، بعطيه ضغطة ثانية. نقدر ندخل الفرن تقدرون عادي، بس هذه الطريقة أسهل وألذ، مو شرط الشواية هذه الكبيرة، حتى شواية التوست الصغيرة عرفتوها اللي تسوون فيها ساندويتش توست تنفع بعد وايد يعني حلوة، يطلع دياي فيها حلو. أنا عادي مرات أسويه بالشواية الصغيرة. أتوقع خلاص الدياي جاهز، نشيك بسم الله. تمام، شفتوا الدياي شلون انضغطت، صار كأنه دياي على الفحم اللي نطلبه من المطاعم. واو عجيبة الدياية صارت، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن جمال الدياي. إن شاء الله اليوم الوصفة تكون أعجبتكم وتطبقونها نفس ما طبقوها المتابعين قبل، اعتمدوها أكثر وصفة يطبقونها، صدق خيال. إن جربتوها مرة بس بتعتمدونها بالبيت. عيش خلاص استوى ما شاء الله تبارك الرحمن. الخطوة الأخيرة شنو؟ نحط أي معون صحن في زيت بادية كذي بنص الجدر، أوكي، ونحط فيه فحمة، نبخر العيش. هذه فحمة شبيتها بحطها الحين وبغطي الجدر على طول. هذه التبخيرة مهمة جدا، تعطيك ريحة الشوي، ريحة مندي البر، عرفتوا المندي الأصلي. وبس وخلصنا، أنشب وأصور لكم الشكل النهائي. وخلص المندي، شيل الحين الزيت واشيل هذا اللي فوق كله البصل، واقلب العيش اوكي علشان يختلط الزيت اللي ضفته بالبهارات يختلط مع كل العيش، بعدين ننشب. نقلب العيش الريحة ما أقدر أوصفها، شيء خيال خيال. يلا بسم الله ننشب عيشنا. والله ما راح نشب، بقلب الجدر بكبره. احط فوق الدياي. احنا بالمندي لنا طريقة تزيين معينة، يعني لازم نزينه بالجزر المبشور والبقدونس، ما ادري ليش. الحين نحط الدياي كمان حق الدياي الثالثة. الحين عاد نزين بالبصل اللي شلناه واللومي والفلفل الحار والبصلة المشوية، وأرد لكم عشان لا يصير السناب وايد طويل. قاعد تشوفون الجمال؟ ها تشوفون؟ خيالي هالطبق، خيالي وايد أحبه، يتعب بس لذيذ. طبعا هذا الفلفل اللي شويته، هذه البصلة بعد اللي شويتها على الشولة قشرتها، أوكي نحطها كذي. والبصل المقلي شي حطيته على العيش وزينت فيه، وشي خليته
على جنب وتو الحين زينت فيه، عرفته؟ ومو كله حطيته على العيش. هذه فلفلة حارة بعد، خل احطها ونزين كذي. ما ادري ليش المندي لازم كذي نزينه كذي، بقدونس وجزر، جزر مبشور. والحلو بالموضوع ان المتابعين يطبقون حتى التزيين نفس الطريقة يدزون لي. وخلص المندي المنزلي السهل واللذيذ. أتمنى تجربونه ويعجبكم وتدزولي تطبيقاتكم، وعلينا وعلى عيونكم بألف عافية. طبعا هذا الدقوس اللي سويته حطيته بالثلاجة، حالاته بارد، ينوكل مع العيش، شي فظيع. وسلامتكم.